بعد هزيمتهم في معركة صفورية، أدرك الصليبيون الخطر المحدق بهم جراء وحدة العالم الإسلامي ضدهم، فبدأوا بنبذ خلافاتهم واتحدوا رافعين صليب الصلبوت، ليجتمع الصليبيون من كل مكان حوله في أعداد كبيرة تراوحت ما بين 20,000 و50,000. فكيف سيواجه المسلمون هذا الجيش الجرار؟ في فيلمنا الوثائقي هذا سنصحبكم في رحلة تاريخية ممتعة إلى واحدة من أشهر المعارك الخالدة في التاريخ الإسلامي. ابقوا معنا. نرحب بآرائكم ومقترحاتكم التي تتوافق مع سياسة قناتنا فيما هو مرتبط بالمواضيع التي من الممكن أن نعرضها عليكم. شكرا لكم. كان لاجتماع الجيش الصليبي في صفورية امتلاكهم مكانة متميزة في القتال، نظرا لغنى تلك المنطقة بالمراعي والمياه وكونها واحدة من أفضل الأماكن لإقامة المعسكرات. وهذا ما أدركه صلاح الدين الأيوبي، فقرر استدراج الصليبيين إلى مكان آخر تكون فيه الغلبة للمسلمين، لذا فقد أرسل بعض الجند لشن غارات على معسكرات الصليبيين في صفورية لاستفزازهم ودفعهم إلى ترك موقعهم المتميز، غير أن تلك الخطة باءت بالفشل. وهنا قرر صلاح الدين مهاجمة طبرية، ليس فقط لإثارة ريموند الثالث إمبراطور طرابلس، لكن لأن موقع طبرية يسمح للمسلمين بالسيطرة على الدروب التي تنتهي إلى الماء. وبالفعل هاجم الجيش الإسلامي طبرية، الأمر الذي استفز الصليبيين، فعقدوا مجلس حرب انتهى بإصدار الأوامر بالمسير إلى طبرية ولقاء المسلمين هناك، ليقعوا بذلك في الفخ الذي نصبه لهم صلاح الدين. عندما علم صلاح الدين بمسير الصليبيين نحو طبرية، سار بجيشه على سطح جبل طبرية المشرف على سهل حطين لملاقاة الصليبيين هناك. حين وصل الصليبيون كانوا في حالة بالغة السوء من الإنهاك والتعب بعد أن ساروا مسافة طويلة في جو شديد الحرارة، بالإضافة إلى أن الجيش الإسلامي قد حال بينهم وبين الوصول إلى المياه، في حين كان لدى المسلمين كل ما يعينهم على القتال، فلم ينهكهم السير الطويل وكانوا يسيطرون على المياه والمراعي. التقى الجيشان عند حطين عام 83 و500 للهجرة. دارت معركة رهيبة استمات فيها المسلمون في القتال، في حين زلزلت الأرض تحت أقدام الصليبيين، فأخذوا يتساقطون قتلى وأسرى في أيدي المسلمين، وازداد موقفهم سوءا عندما هرب ريموند أمير طرابلس من ميدان القتال، تاركا إياهم يواجهون مصيرهم. في تلك الأثناء قام المسلمون بإشعال النيران في الأعشاب والشجيرات التي تكسو أرض المعركة. كانت الرياح تهب تجاه الصليبيين، فاشتد عليهم العطش، وأجبرتهم النيران على التراجع إلى أعلى الجبل، حيث معسكر الملك جاي لوزيجنان ملك مملكة بيت المقدس الجديد. بعد حصار الصليبيين في أعلى الجبل، ركز صلاح الدين جهده في الاستيلاء على صليب الصلبوت، وهو الصليب الأعظم عندهم، حيث أن له مكانة قدسية في أنفسهم، فهو بزعمهم فيه قطعة من الخشبة التي صلب عليها المسيح عليه السلام. فكان الاستيلاء على هذا الصليب تدميرا لروحهم المعنوية، وأدرك الصليبيون أن نهايتهم قد حانت، فلم يبقى منهم سوى 150 فارسا استماتوا في الدفاع عن الملك، غير أن المسلمين شددوا من هجماتهم على خيمة الملك حتى سقطت، ليتحقق لهم النصر في معركة ستكون نقطة محورية لأحداث التاريخ التي ستأتي بعدها. كانت خسائر الصليبيين في معركة حطين فادحة بحق، فإلى جانب آلاف القتلى أسر المسلمون منهم أعدادا كبيرة، كان على رأسهم الملك جاي والأمير أرناط وعدد من الأمراء والقادة الصليبيين الذين تم اقتيادهم إلى خيمة صلاح الدين، فضرب عنق أرناط كما أقسم من قبل. وعندما رأى الملك جاي لوزيجنان ذلك المنظر، فزع ظانا أن صلاح الدين سيقتله هو أيضا، غير أن صلاح الدين طمأنه قائلا: لم تجري عادة الملوك أن يقتلوا الملوك، أما هذا فإنه تجاوز حده، فجرى ما جرى. وبخلاف الصليبيين الذين أسرعوا في قتل سكان القدس بمجرد استيلائهم عليها، فإن صلاح الدين عفى عنهم حين استردها من أيديهم.
بعد معركة حطين، استكمل صلاح الدين فتح مدن الساحل الصليبية التي تهاوت سريعا في أيدي المسلمين، على رأسها عكا وجبيل وصيدا وبيروت ويافا وعسقلان، إلى جانب حصون وقلاع الصليبيين مثل صفد والقصير وحجر شغلا ونهين وبغراس، ليضع المسلمون بذلك حدا للتواجد الصليبي في بلاد الشام. بحسب ما ذكر المؤرخ الصلابي، فقد فتحت معركة حطين الطريق أمام المسلمين لفتح بيت المقدس، إذ بفتحهم مدن الساحل الشامي منع المسلمون بذلك وصول الإمدادات الصليبية إلى بيت المقدس، وبدأ الجيشان الاستعداد للمعركة القادمة. فبالنسبة للصليبيين الذين بلغ عددهم أكثر من 60,000، بدأت الاستعدادات على قدم وساق، فجرى توزيع الأسلحة على كل من يمكنه حمل السلاح، وتم نشر المقاتلين على الأسوار التي جرى تحصينها، وحفرت الخنادق ونصبت المجانيق. أما المسلمون فقد جهز صلاح الدين جيشه بالأسلحة والمعدات اللازمة لدك الحصون واختراق الأسوار، كما استنفر المسلمين للانضمام إليه في قتال الصليبيين، فاجتمع الناس حوله من شتى أنحاء العالم الإسلامي. صار صلاح الدين بهذا الجيش الكبير حتى وصل إلى أسوار المدينة، فتقدم بجيشه نحو الأسوار بغطاء كثيف من المجانيق التي كانت ترمي الحجارة الكبيرة، وتقدم تحت هذا الغطاء أيضا النقابون الذين بدأوا ينقبون تحت السور، ودار القتال عنيفا بين الفريقين. حامية المدينة تحاول أن تنال من المسلمين وتوقف تقدمهم بسهامها ونبالها ومجانيقها من على الأسوار ومن التحصينات أيضا، وهي تقاتل بعنف وضراوة لا مثيل لهما، بينما كان فرسانها يخرجون إلى ظاهر البلد يقاتلون ويبارزون، إلا أن ذلك لم يكن ليثني المسلمين عن تقدمهم ونقبهم للأسوار وتدميرها وتدمير التحصينات بمجانقهم في معركة رهيبة قتل فيها من الفريقين خلق كثير. قبل أن ينجح النقابون في فتح ثغرة كبيرة في جدار السور، نفذ منها المسلمون ورفعوا راياتهم عليه، غير أن الصليبيين تمكنوا من رد المسلمين عن السور، ومع استمرار القتال أدرك الصليبيون أنهم هالكون لا محالة، فأرسلوا إلى صلاح الدين يطلبون منه الأمان مقابل تسليم المدينة، لكن صلاح الدين رفض مطالبهم، مصرا على الثأر منهم لما فعلوه بالمسلمين من قبل. إذ تذكر المصادر التاريخية أن الصليبيين قد قتلوا أكثر من 70,000 من المسلمين بعد دخولهم القدس، لذا فقد أصر صلاح الدين على فتح المدينة بالسيف، غير أن الصليبيين هددوه بقتل النساء والأطفال والأسرى، فأجابهم صلاح الدين إلى الأمان مقابل تسليم بيت المقدس. وبالفعل تم تسليم المدينة يوم الجمعة 27 من رجب عام 83 و500 للهجرة، ليعود القدس إلى أحضان الإسلام مجددا. تابع صلاح الدين فتوحاته، فسقطت في يده معظم المدن والمواقع الصليبية في بلاد الشام، غير أنه استعصى عليه فتح مدينة صور نظرا لمناعتها واستبسال الصليبيين في الدفاع عنها، كان ذلك بقيادة كونراد دي مونتيفارت. ما إن علم ملوك أوروبا بالهزيمة الساحقة التي لحقت بالصليبيين حتى أسرعوا بإرسال حملة صليبية جديدة تلبية لدعوة كونراد دي مونتيفارت الذي أسرع يطالب البابا وملوك أوروبا بالنجدة. فخرجت تلك الحملة من ألمانيا بقيادة فريدريك بارباروسا إمبراطور ألمانيا لاسترداد القدس من أيدي المسلمين، غير أن القدر كان له رأي آخر، فقد غرق الإمبراطور الألماني في أحد الأنهار، ليتفرق الألمان بعد ذلك، فمنهم من عاد إلى أوروبا، في حين تابع البقية مسيرهم مع الأمير فريدريك سوابي الذي خلف والده في قيادة الحملة الصليبية قاصدين عكا لمؤازرة الصليبيين في حصارها. كيف ستؤول الأمور في مدينة عكا المحاصرة؟ من هو ريتشارد قلب الأسد الذي ظهر في ميدان القتال الصليبي؟ وكيف أثر ظهوره على الأحداث الراهنة؟ هل سيتمكن الصليبيون من إسقاط عكا؟ في فيلمنا الوثائقي القادم سنكون على ختام مع قصة صلاح الدين الأيوبي وجهاده ضد الصليبيين. ترقبوا معنا الجزء الرابع من صلاح الدين الأيوبي، نهاية قاهر الصليبيين.